السلام عليكم. إذا الآن غادي نحاولوا نلتقيو في واحد الفيديو جديد اللي غادي نحاول من خلاله أنني نشرح واحد الدرس خاص بالعلوم الرياضية فقط، نزولا عند رغبة مجموعة من التلاميذ اللي ما كيلقاوش هذا الدرس هذا على القنوات الموجودة على اليوتيوب. وعلاش ما كيلقاوش هذا الدرس هذا؟ لحقاش هذا الدرس في الحقيقة يعني إلي إكسبيريمونطال، يعني 100% مبني على ليكسبيريونس. اذا بما انه ما كاينش ليكسبيريونس يعني كيصعب اننا نشرحوه لي زاليف. اذا غادي نحاول انا انني نشرحو بالاعتماد على اشكال وعلى دي مونتاج اكسبيريمونطال ما امكن باش يولي واضح. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية، إذن هذا الدرس هذا غادي نحاولوا نديروه في بناء على الأطر المرجعية الجديدة، ماشي الأطر المرجعية القديمة، لأن بعض الامتحانات الأولى نتاع العلوم الرياضية كان هذا الدرس هذا يعني ما محذوفش منه لا ميثود دو فريني، وبالتالي تقدروا تلقاو يعني بعض الأسئلة اللي ما تقدروش تجاوبوا عليها. لماذا؟ لأنه كان مازال ما تمش الحذف ديال ليتود تيوريك نتاع ليكواسيون ديفيرونسيال اللي لا ريزوليسيون ديالها كانت بلا ميثود دو فريني. إذن هذا الدرس اللي غادي نديرو هذا يستجب للأطر المرجعية الجديدة المحينة 100%. إذن نتمنى يعني أننا نتوفقوا أننا نشرح لكم هذا الدرس هذا يعني بشكل مبسط. ودائما لكي يصلكم الجديد يعني حاولوا تشتركوا في القناة، وبطبيعة الحال هذا تشجيع لنا على مواصلة هذه الدروس في هذه الظروف. إذن أول حاجة غادي نبداو بها على بركة الله هو أننا غادي نعطيكم لو بلون تاع الكور RLC فورسي. بيان سور هذا كما قلنا خاص بالعلوم الرياضية. إذا حاولت ندير البلون تاع الكور هنايا باش يعني على الأقل نكونوا عارفين الفقرات اللي غادي نطرقوا لها. إذا أول حاجة غادي نديرو واحد الجينيراليتي سور لو كورون اي لا طونسيون التيرناتيف سينوسويدال. شنو كنقصدو بالكورون والطونسيون التيرناتيف سينوسويدال؟ هذه الجينيراليتي فيها يعني مجموعة من الفقرات. دوزيامون غون دو غادي نمشيو ليتود دان ديبول RLC en série dans un régime sinusoïdal ou forcé. شنو غادي نتعرفوا عليه في الاول؟ ليتود اكسبيريمونطال. دونك غادي نشرح لكم شويه ليكسبيريونس كيفاش كدار وشنو كنلاحظوا فيها. موراها غادي نتعرفوا على واحد الكروندور جديد اللي كيتسمى لامبيدونس. نمشيو لا تروازيام بارتي سي لو فينومين دو ريزونانس. تري امبورطون. هاد الفينومين هي اللي مهمه بزاف. هاد الفينومين دو ريزونانس غادي نشوفوا فيها ليتود اكسبيريمونطال كيفاش كتتم، لي غروندور كاركتيريزون لا ريزونانس. Troisièmement, la largeur de la bande passante à moins 3 décibels. Je ne sais pas. Et quatrièmement, c'est le facteur de qualité. Ou la dernière partie, c'est la surtension. La surtension, c'est la puissance en régime alternatif. C'est quoi la puissance instantanée ou c'est quoi la puissance moyenne. دوك هادو هما الفقرات اللي غادي نشوفوهم في هذا الدرس هذا. إذا غادي نبداو أول حاجة قلنا أولا كبيرة غران 1 غادي نشوف فيها جينيراليتي. غادي نبداو أولا صغيرة، غادي نبداو بلو كورون. Le courant électrique alternatif sinusoïdal. Ça fait le courant électrique alternatif sinusoïdal. إذا باينة من خلال العنوان شنو كنقصدو بلو كورون إلكتريك التيرناتيف سينوسويدال. إذا هو واحد الفونكسيون كي est sinusoïdal en fonction du temps. C'est-à-dire que son signe, il change 2 fois pendant la période T. كما كنعرفوا. Autrement dit, I de T, هذه la représentation اللي غادي نتعاملوا معاها. I de T كتساوي IM. IM c'est le courant maximal. وخصنا نكتبوه كبير ونديرو M لتحت. C'est le courant maximal. Cos 2P
de Pn fois T plus phi. Ou bien Im cos oméga fois T plus phi. إذن Im كتسمى le courant maximal. Il exprime l'expression sous cette forme de Pn fois T, donc N c'est la fréquence, bien sûr, ou phi c'est la phase à l'origine. Et هاد oméga, حنا غالبا غادي نديرو هاد l'expression هذا. إذن هاد oméga كما كتلاحظوا في هاد يعني par analogie مع les deux expressions, oméga c'est 2Pn ou bien 2P sur T. Donc هذه كتسمى la pulsation. هذه كتسمى la pulsation. Bien sûr, راكو كتشوفوا l'unité ديالها c'est la pulsation, c'est en radian. Radian, هي 2P radian par seconde. Donc oméga c'est la pulsation. Bien sûr, إلا بغينا نرسمو هذه la fonction cosinus راها معروفة. صافي عندنا valeur maximale positive, valeur minimale négative. صافي دونك هذا هو اللي كنقصدو به لو courant électrique alternatif. Oui, il est sinusoïdal. غير واحد لا غومارك هنا. هذا قلنا سي لو courant maximal. IM c'est le courant maximal. وكاين aussi le courant alternatif. Donc le courant alternatif كنديرو غير I. وكاين اللي كيزيد هنا efficace. Donc نشوفو I بوحدها بلا ما نزيدو لها efficace راه سي لو courant efficace. العلاقة ديالو مع le courant maximal I efficace égale à IM على racine 2. هذه علاقة مهمة جدا. Donc I efficace égale à IM sur racine 2. صافي مزيان. La différence ما بين هاد les deux grandeurs, هاد ال I efficace, il est mesuré par l'ampèremètre, l'appareil de mesure. و I max بطبيعة الحال نقدروا نجبدوه من l'oscilloscope. Donc l'oscilloscope هو اللي كيعطينا لي فالور ماكسيمال. إذن هذا بالنسبة لو courant électrique. Deuxièmement, غادي نمشيو لا طونسيون. إذن لا طونسيون نفس الشيء. لا طونسيون غادي نكتبو على شكل U de T كيساوي de la même forme كيساوي UM. C'est la tension maximale cos 2P fois NT plus phi. Ou bien UM cos oméga fois T plus phi. D'accord? Il est neuf chez. Ça, c'est la tension maximale. Ça, c'est la pulsation. Ça, c'est la phase à l'origine. Ou دائما U efficace égale à UM sur racine 2. UM, il est donné par l'oscilloscope. U efficace, il est donné par le voltmètre. Donc, هذا الشيء راه تقريبا يعني ديجا معروف. الآن نمشيو لواحد الغروندور كي تري تري امبورطون. troisièmement, دونك هذا مهم بزاف. troisièmement, c'est le déphasage. Déphasage. Le déphasage entre, bien sûr, le déphasage entre deux courbes sinusoïdales. Idem entre deux courbes sinusoïdales, autrement dit, c'est entre la tension et le courant. Donc, on a fait les deux expressions, la tension et le courant. Parfois, on utilise, باش نفرقوا ما بين la phase نتاع الكورون و la phase نتاع la tension, كنجيو نكتبوا في I la phase نتاع الكورون, كنزيدو هنايا I, وكنديرو la phase نتاع ال U, la phase نتاع la tension. مزيان. إذن on appelle le déphasage de U par rapport à I, اللي الرمز ديالو هو في هكذا بوحدها, c'est phi de U moins phi de I. Le déphasage de la tension par rapport au courant. إذن puisque عندنا هنا la différence, إذن يقدر يكون هذا الديفازاج égal à 0, يقدر يكون positif ويقدر يكون négatif. Si
phi supérieur à 0. شنو كنقولوا؟ كنا نستنتجوا كنقولوا بان لا U elle est en avance. U elle est en avance de phase, en avance de phase par rapport à I. Voilà, هذه الحالة الأولى. Si phi elle est négatif, شنو غادي نقولوا؟ Elle est en retard. مزيان، دونك غادي نقولوا U elle est en retard. Elle est en retard de phase par rapport à I. الحالة الثالثة إلا كانت في إيكالا زيرو، شنو كنقولوا؟ كنقولوا بلا هاد لي دو كورب نتاع الأو والإي إلي أون فاس. مزيان، إذا هادو هما ثلاثة ديال الحالات تقريبا اللي كيكونوا عندنا. كاين واحد دو كا بارتيكولي إلا كانت في إيكالا بي كنقولوا أون أوبوزيسيون دو فاز، وإلا كانت في إيكالا بي سور دو كنقولوا إلي أون كوادغاتور دو فاز. حنا اللي كيهمونا بزاف هما هاد لي تخوا كا. دونك هاد الديفازاج هذا كيفاش يمكن لينا نديتيرمينيوه؟ كاين واحد لا ريلاسيون كي بيرمي دو ديتيرميني لو ديفازاج. دونك في est égal à 2π fois τ مقسوم على لا بيريود، ولكن هذه اون فالور ابسولي. صافي، اذا هاد تي سي لا بيريود، هاد 2π راه باينه، يبقى لنا غير هاد طو هذا. هاد طو كومون لو ديتيرمين ا بارتير دو غراف. دونك سهله. دونك هنا غادي نعطيكم ان اكزومبل باش نبين لكم كيفاش كنحددوا هاد في وفوقاش يكون بوزيتيف وفوقاش يكون نيجاتيف. دونك الا مشينا يعني بالنسبه للكتاب المدرسي غادي نلاحظوا بلا يمكن لينا نحددوا هاد في هذا ابارتير لي كور. داكوغ، نحاول نبين الكتاب المدرسي مزيان. فوالا، اذا كنلاحظوا هنايا عندنا لوسيلوسكوب. اذا هو كيبان لنا هذا اللي بالازرق، هذا سي لا كورب نتاع الاو، وهذا اللي بالاحمر سي لا كورب نتاع الاي. دونك في كتساوي 2 بي سور تي فوا هذاك طو. اذا هذاك طو هو هاد لا ديفيرونس اللي كاين، هو نجبدو لاكس نتاع لو طون، هو هاد لا ديفيرونس اللي كاين ما بين هاد لي دو كورب. دونك غادي نعبروا من هنا حتى لهنا شحال من كارو اي انسي دو سوت، ونديروا لا نديروا فوا لا سونسيبيليتي بيان سور كي اوريزونتال. دونك من هنا حتى لهنا. اذا يبقى لنا الان غير واش نعرفوا فوقاش في الي بوزيتيف ولا نيجاتيف، لحقاش في لا ريلاسيون ديالنا درنا لا فالور ابسولي. دونك كاين دو ميثود باش نعرفوا في واش بوزيتيف او لا نيجاتيف. دونك حنايا باغ كونفونسيون في كنديروها او بالنسبه للاي. اذا اللي كيوصل لا فالور ماكسيمال الاول هو اللي راه اون افونس. دونك كنلاحظوا الا شفنا هنايا كنلاحظوا بان اللي بالزرق يعني الاو هو اللي كيوصل الاول لا فالور ماكسيمال. اذا غادي نقولوا او الي اون افونس بارابور ا اي، وتخرج لنا في بوزيتيف. صافي، كاين الطريقه الاولى. الطريقه الزوجه هو يعني لا كورب اللي كيقطع لاكس نتاع تي الاولاني هو اللي اون افونس. بحال اللي كنلاحظوا هنا، نجي خصنا نجيو له من هنا. كنلاحظوا بان هذا اللي بالزرق تسمى ديال الاو هو اللي كيقطع لا كورب نتاع تي الاول، يعني او راه اون افونس بارابور اي. يعني اون فوا غادي نحسب هاد لا ديستونس من هنا حتى لهنا، هاد لو طون باردون من هنا حتى لهنا، وندي هذيك في الي بوزيتيف. الا مشينا للدوزيام كا شنو كنلاحظوا هذا اللي بالاحمر دونك هو ديال الاي. صافي، الدوزيام كا ها هي. اذا هذا اللي بالاحمر هو ديال الاي. شنو كنلاحظوا بان هذا الاي هذا هو اللي كيوصل لا فالور ماكسيمال الاول بالمقارنه مع الاي. وكذلك الا مشينا للدوزيام ميثود هو كيلكوب لاكس نتاع لو طون الاولاني. اذا اي راه اون افونس بارابور اي، او بيان اوترومون دي راه اي باردون او اون روتار. دونك حنا داك الديفازاج كنديفينوه او بارابور ا اي، تسمى غادي نقولوا في هذا الدوزيام كا راه في الي نيجاتيف. داكوغ، اذا هاد في دائما لا ديتيرميناسيون ديالو كتكون من غراف. داكوغ، اذا هذا بور في. دونك في
est égal à 2P fois tau sur T. Phi est égal à 2P fois tau sur T. On va le absolu bien sûr. Vous savez, il y a la première partie, il y a généralité. Il y a la deuxième partie, grand 2. Je vais dire faire grand 2. On a le plan de cours. Étude expérimentale. Étude expérimentale. Étude expérimentale de RLC. Sinusoïdal bien sûr. Étude expérimentale de RLC. إذن أول حاجة étude de dipôle RLC غادي نبداو الأولى بالétude expérimentale. Étude expérimentale. إذن هنايا en général l'étude ديال dipôle RLC en général. RLC forcé. غادي نبداو بالétude expérimentale. إذن l'étude expérimentale خصنا نشوفو المونتاج ديالها. صافي. إذن المونتاج ساهل. باش نربحو شويه ديال الوقت غادي نبين لكم هنايا. اذا شنو كتلاحظوا؟ كنلاحظوا عندنا ار اللي هي الكونديكتور اوميك ار، عندنا ال بلا ريزيستانس انترن ديالها هي لا بوبين، وعندنا سي. اذا حنا من قبل كنا ديجا درنا ار ال سي ولكن سميناها ليبر. علاش؟ لحقاش ار ال سي ما كانش فيها الجينيراتور. هنا عندنا ار ال سي وعندنا الجينيراتور، والجينيراتور كتلاحظوا عندنا جي بي اف. اذا الجي بي اف كيعطينا لي طونسيون كي فاريابل. صافي. دونك جي بي اف كيعطينا لي طونسيون كي فاريابل. حنايا غادي نديرو بيان سور جي بي اف، بما اننا كنهضروا على سينوسويدال غادي نديرو على طونسيون كي سينوسويدال. صافي. اذا كنلاحظوا لومبلاسمون نتاع البرانشمون تاع لوسيلوسكوب، عندنا Y 2 وعندنا هنا لاماس. اذا من Y 2 حتى لاماس غادي نشوفوا هاد لا طونسيون. شكون هو هاد لا طونسيون؟ هو نتاع جي بي اف. صافي. من هنا حتى لهنا، يعني او بون دو ار ال سي تسمى جي بي اف. درنا عاوداك Y1 هنا، يعني ما بين Y1 و لاماس غادي نشوفوا UR. إذن علاش درنا UR هنا؟ لحقاش حنا كيهمنا I دو تي. إذن هاد UR غادي يكون عنده علاقة مع I دو تي، وهذا من هنا حتى لهنا غادي يكون عنده علاقة مع U، لا طونسيون U. داكشي علاش درنا في البداية جينيراليتي سيغ لا طونسيون إي لو كورون. دونك U دو تي نتاع جي بي اف، I دو تي جبدوها ب R دو تي. ودرنا لي زاباراي دو ميزور اللي هما الأمبيرمتر اللي غادي يميزور لنا الكورون اللي غيتمشى في هاد السيركوي هادي، ودرنا الفولت متر او بون دو جي بي اف باش نميزيرو لا طونسيون او بون دو جي بي اف. اذا ملي غادي يكونوا هاد الامبيرمتر ريغلي سور سينوسويدال والفولت متر كذلك ريغلي سور سينوسويدال، دونك هادو غادي يعطيونا لي فالور افيكاس. وإلا بغينا نتحولوا لي فالور ماكسيمال عندنا لا غولاسيون اللي كاينه اونتر لي دو. هذه اول حاجه. اذا خصنا دائما يعطيونا لي غراف نعرفوا شكون هو اللي نتاع الكورون تسمى نتاع يو ار، وشكون هو اللي نتاع جي بي اف. هذه الحاله الاولى. دوزيام شوز اللي خصنا نعرفوا هنايا هو عندنا بعض المصطلحات. اذا علاش تسمات هاد السيركوي ب ار ال سي فورسي؟ علاش؟ لحقاش جي بي اف هو اللي امبوز سور لو سيركوي ار ال سي la fréquence. Il l'oblige d'osciller avec cette fréquence. Donc من قبيل عقلتو في RLC libre كعندنا RLC وفيها غير C، غير الجينيراتور باردون، غير الكوندونساتور هو اللي كيعطينا الكورون اللي كيتمشى في هذا، ولكن هنا عندنا جي بي اف. اذا هاد لا فريكونس نتاع الجي بي اف هو اللي غادي يفرض على هاد RLC انها توصيلي كذلك بهاد لا فريكونس تاع الجي بي اف. هذا الشيء علاش تسمات ب فورسي. اذا هنا عندنا جوج ديال المصطلحات. اذا الجي بي اف هذا الجي بي اف كنسميوه اكسيتاتور، وهذه مهمه جدا اننا نعرفوا هاد التسميات هادو. هذه كتسمى اكسيتاتور، صافي، المثير. وهاد ار ال سي اللي كتستجب كتسمى اون لابيل لو ريزوناتور. هاد ار ال سي كامله كتسمى لو ريزوناتور، صافي. اذا المثير و جو بونس لو ريزوناتور هي الرنان بالعربيه. ار ال سي تسمى هي اللي كتستجب كتسمى لو ريزوناتور هي الرنان. مزيان. اذا الان هذه بالنسبه لليتود اكسبيريمونطال. صافي. دونك هذه السيركوي ديالنا اذا ساهله، لان في الاوطو المرجعيه خص ضروري نكون نعرفوا نرسموا هذا السيركوي. اذا عندنا ار ال سي وعندنا جي بي اف ولي زاباري دو ميزور Y2
la masse pour observer U de T نتاع GBF, UR Y1 pour observer le courant لحقاش UR est égal à R fois I. D'accord. Deuxièmement, الآن غادي نشوف واحد الgrandeur qui est très important اللي كيتسمى l'impédance. صافي دونك اللي كنسميوه l'impédance l'étude expérimentale. دونك هنا غادي نقولو deuxièmement impédance. إذا شنو هي الامبيدونس؟ إذا دائما حنا غادي نعتمدوا على ليكسبيريونس اللي شفناها درك عاد هنايا. إذا شنو غادي نديرو في هاد ليكسبيريونس هادي؟ صافي هاد المونتاج هذا نورمالمون إلي رياليزي، دونك حنا درنا هاد المونتاج هذا صافي، ولكن كاين بزاف ديال لي بارامتر هنا اللي كيفاغي صافي. دونك شنو غادي نديرو؟ اون غارد لا فريكونس كونستانت، دونك غادي نخليو لا فريكونس نتاع الجي بي اف كونستانت صافي. Et on mesure la variation de la tension aux bornes de GBF et كذلك le courant électrique. Donc غادي نخليو la fréquence constante صافي ونميزيريو le courant électrique qui passe هنايا وكذلك la tension aux bornes de GBF، ولكن دائما يخص la fréquence يكون constante صافي. شنو كنلاحظوا بلا ملي كنميزيرو U و I يعني في différents valeurs كنلاحظوا بلا كنلقاو هاد الكراف هذا صافي، كنلقاو U en fonction de I على هاد الشكل هذا. إذن U en fonction de I U بالفولت و I بالأمبير يخرج لنا فونكسيون كي لينيير صافي. إذن فونكسيون كي لينيير عندي الحق نكتب U est égal واحد الفاكتور نسميوه زاد مضروبة في الإي صافي. دونك هاد زاد كتسمى امبيدونس صافي. دونك هاد زاد كتسمى ب لامبيدونس. مزيان. إذا شنو هي لامبيدونس؟ إلا بغينا نقولو هي لو كوفيسيون ديريكتور نتاع U en fonction de I. وكتلاحظوا هنا درت لي فالور إفيكاس. كذلك هاد لا غولاسيون هادي صالحة بالنسبة لي فالور كي ماكسيمال. دونك UM كذلك كتساوي زاد فوا IM. إذا ملي كنبغيو نجبدو لامبيدونس في هاد الدرس هذا غالبا كنمشيو إما لهاد لا غولاسيون ولا لهاد لا غولاسيون. إذا كنمشيو لهاد لا غولاسيون إلا كان عندنا يعني الكراف لحقاش لي فالور ماكسيمال صافي، وكنمشيو لهاد لا غولاسيون إلا كان عندنا لي فالور نتاع الأمبيرمتر إي لو فولتمتر. مزيان. إذا هادي هي ما يسمى بلامبيدونس اللي هي لو كوفيسيون ديريكتور ديال U en fonction de I. ولكن خصنا نحديو راسنا بأن لا فريكونس هنا N لا فريكونس إلي كونستانت. مزيان. نمشيو لغران 3 1 2 3 غران 3 phénomène de résonance. هادي هي الفينومين لو بلوز امبورطون phénomène de résonance. phénomène de résonance. ودائما phénomène de résonance سواء هاد لابارتي ولا لابارتي اللي قبل خصنا نفهمو ليتود اكسبيريمونطال ضروري. étude expérimentale صافي. إذن في ليتود اكسبيريمونطال دائما عندنا هاد المونتاج هذا دائما هنايا ما غاديش نحتاجو لوسيلوسكوب باش نشوفو هاد لي طونسيون هذا صافي. غادي نديرو ديالنا RLC والامبيرمتر والفولتمتر لي فالور درك هما اللي غادي يهمونا هادي صافي. وهاد لا ريزيستانس هنا غتولي فاريابل صافي. هاد لا ريزيستانس غتولي فاريابل. دونك اون رياليز هاد لو مونتاج اكسبيريمونطال دون لاكيل لا فريكونس دو جينيراتور ماتنون إلي فاريابل. داكشي علاش قلت لكم خصنا نركزو مزيان. اذا في هاد الحاله ديال الفينومين دو ريزونانس غادي نبقاو نلعبوا على لا فريكونس نتاع جي بي اف صافي. وكذلك لا ريزيستانس هذه كذلك كتكون فاريابل صافي، نقدروا نتحكموا بها. وهاد السي كاينه وكذلك ال كاينه. شنو غادي نميزيرو حنايا؟ اون ميزور لا فارياسيون دو لانتونسيتي دو كورون électrique efficace هذا صافي avec la variation de la fréquence. Donc on va mesurer le courant électrique en fonction de la fréquence tout en fixant R à une valeur donnée. صافي. شنو كنلاحظوا صافي؟ دونك هنايا لا كورب اللي كيهمنا هو هذا.
إذا هذا ليكسبيريونس هي اللي كتحكم هنايا. صافي. إذا عندنا لو كورون إلكتريك إفيكاس إفيكاس أمبير ولا ميلي أمبير ولا حنا أون جينيرال هنا كيكون ميلي أمبير أون فونكسيون دو لا فريكونس بالهرتز. صافي. كنلاحظوا ملي كنبقاو نغيروا لا فريكونس نميزيرو الكورون نغيروا لا فريكونس نميزيرو الكورون غادي نلاحظوا بأن غادي نلقاو دي كورب كوم سا بحال هكذا، ونقدروا نلقاو كذلك دي كورب بحال هكذا. غادي نقول لكم علاش رسمت غير هاد الزوج باش نشرحوا عليهم. صافي. اذا هذا وهذا فاش كيختلفوا في هاد لو بيك هذا كنلاحظوا بلا هذا كيتسمى ايغو جاي بحال هكذا. صافي. هذا كيتسمى فلو. صافي. اذا كيتسمى فلو. دونك هذا ايغو وهذا فلو. إذا فين راها لا فريكونس يعني فينومين دو ريزونانس؟ فينومين دو ريزونانس كوريسبون لإي كتساوي إي ماكس. هادي كنرمزولها أون جينيرال بإي زيرو. دونك هاد إي زيرو عندها واحد لا فالور ان زيرو. لا فريكونس كتسمى لا فريكونس دو ريزونانس. إذا كيبقى لا كورب ديالنا كيجي طالع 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 فواحد اللحظة يجي هاوت. صافي. دونك هذا كيتسمى ايغو وهذا كيتسمى فلو. حقاش جاي بحال هكذا يعني باش نديتيرميني انا الكورون ماكسيمال واش هنا ولا يعني واش لا فريكونس دو ريزونانس واش جاي هنا ولا جاي هنا، لحقاش هادو كلهم كوريسبون واحد لا فالور كي ماكسيمال. اذا كنقولوا بلا هذا فلو ضبابي. صافي. ولكن يقدروا يعطيو لنا هذه دو كورب ويقولوا لنا مع الار، لحقاش حنا قلنا حنا في هذا المونطاج هذا كنغيروا لا فريكونس ونميزيرو الكورون وحتى هاد الار كنتحكموا فيها. اذا هذا اللي عنده واحد لا فالور صغيره ملي تكون ار بحال مثلا نديرو مثلا ار يتيكال 40 هذا غتكون عنده يعني هذا كوريسبون لهادي هذا غتكون عنده الار كبير هاد الزوج اللي فلو ار يتيكال باغ اكزومبل هنا كاينه 40 اوم هذا كتساوي 100 اوم. يعني شحال ما كانت ار صغيره شحال ما كيكون هاد لا كورب دو ريزونانس كيكون ايغو تسمى هي بوينتي هنايا. شحال ما كبرنا في الار هذا كيكون فلو كيجي ما معنى فلو كيجي بحال هكذا ما يكونش عندنا واحد النقطه هنايا. صافي. داكوغ. اذا هذه كتسمى لو فينومين دو ريزونانس. اذا هاد الفينومين دو ريزونانس باش كتميز على ريزونانس لانتونسيتي افيكاس دو كورون الي ماكسيمال كما كتلاحظوا الوغ ماكسيمال سواء هنا ولا هنايا. والكاركتير الاولى سي لا ريزيستانس دي سيركوي اي فaible كما درت هنايا 40 الوغ لا ريزونانس اي ايغو كيتسمى لا ريزونانس الي ايغو. Quand la résistance du circuit elle est grande, on a la comparaison بيناتهم غادي نلاحظوا بان la résonance elle est floue. مزيان. دوزيامون دائما راني نتبع البلان اللي درناه في البدايه. دوزيامون قلنا شنو هما لي غراندور caractérisant la résonance caractérisant le résonance phénomène de résonance. مزيان. شنو هما المقادير اللي كيميزوا هاد لا كورب دو ريزونانس؟ صافي. دائما راني غادي مع نفس البلان. اذا هاد لي غراندور هما كالتالي. اول حاجه هي لا فريكونس دو ريزونانس. لا fréquence de résonance. La fréquence de résonance. Et شكون هو la fréquence de résonance? Donc عندنا à la résonance la fréquence du générateur اللي كتسمى l'exciteur est égale à la fréquence propre du circuit LC. Donc هاد n0 اللي ديجا بينتها هنايا في الشكل هي هادي. هاد n0 هادي الا بغيت نحسبها تيوريكمون ما عنديش الغراف مناش غادي نجبدها؟ غادي نجبدها من لا فريكونس بروبر ديال السيركوي ال سي. صافي. ديال السيركوي ال سي هي هادي. صافي. اوترومون دي شنو هي لا ريلاسيون نتاع لا فريكونس؟ دونك n0 est égal à 1 sur t0 تسمى 1 sur 2p racine de lc. هادي كنعرفوها من خلال الدرس ديال RLC ليتود تيوريك نتاع LC. اذا باش كيتميز لا ريزونانس كيتميز بلا فريكونس دو ريزونانس n0 نتاع جي بي اف اللي كيساوي هادي الا ما كانش عندي لا كورب. مزيان.
الحاجة الزوجة دوزيامون سي لامبيدونس. صافي. دونك لامبيدونس في لا ريزونانس حنا قلنا بلا لا ريزونانس اي كتكون ماكسيمال. وشنو معناتها اي ماكسيمال؟ دونك الا كانت اي ماكس، وشنو معناتها لامبيدونس؟ لامبيدونس غتكون مينيمال. صافي. لحقاش قلنا بلا او كتساوي زد فوا اي، سيتادير كو زد ايكال او سور اي. دونك الا كانت اي مينيمال هذا كيعني بان الا كانت اي ماكسيمال هذا كيعني بان زد الي مينيمال. وشنو كتساوي هاد زد اللي مينيمال؟ كتساوي لا ريزيستونس نتاع السيركوي. صافي. كتساوي لا ريزيستونس تاع السيركوي اللي هي في الحاله ديالنا مثلا ار بلس ار. اذا دائما في لا ريزونانس لامبيدونس، وهذه كنعتمدوا عليها بزاف، شنو كتساوي؟ كتساوي لا ريزيستونس توتال نتاع السيركوي. وإلا بغينا نبينوها بلا راه مينيمال، كذلك في ليكسبيريونس يعني ممكن ان الاستاذ يرسم لنا لامبيدونس زاد اون فونكسيون دو لا فريكونس، وغتلاحظوا بان غادي يخرج لنا واحد لا كورب ديال بحال هكذا، وهذا ديجا كان في الامتحان كوم سا. اذا من هنا غادي يقول لك ديتيرميني، دونك هذه زاد اون فونكسيون غادي يقول لك ديتيرميني لامبيدونس نتاع السيركوي في لا ريزونانس. اذا ان زيرو هذه هي الريزونانس. صافي. اذا هنا كتكون ان ديكالا ان زيرو هنا، دونك هنا غتكون عندي ار بلس ار. وغادي نفتح القوس وندير واحد لا غومارك هنا. بالنسبه للبروغرام القديم، هاد ليكسبيريونس ماشي البروغرام القديم يعني قبل ما يتعدل الاطر المرجعيه، دونك هاد لامبيدونس زاد هو ليكسبرسيون ديالها هي لا راسين تاع ار بلس ار او كاري يعني ار توتال زائد ال اوميغا موان 1 سور سي اوميغا لو تو او كاري. دونك في لا ريزونانس كتكون ال اوميغا يتيغالا 1 سور سي اوميغا، يعني ال سي اوميغا كاري يتيغالا 1. يعني من هنا خرجنا هذه نتاع لا فريكونس. دونك هاد لا غولاسيون هذه يعني ما كايناش في البروغرام، ولكن الا عرفناها يمكن لنا نعقلوا على هذه العلاقه هذه، بان في لا ريزونانس كتكون ال اوميغا يتيغالا 1 سور سي اوميغا، تسمى زاد يتيغالا ار بلس ار. Le quatrième, pardon, troisième caractère, il y a l'intensité efficace à la résonance. يعني إلا ما كانش عندي لا كورب من نجيبها intensité efficace. Intensité efficace à la résonance. صافي. دوك أنا عارف بلا à la résonance le courant il est maximal. وإلا كان le courant maximal est zéro، إلا كان ماكسيمال شنو غادي يكون يساوي؟ غادي يكون يساوي لا طونسيون هكذا، يعني اي زيرو افيكاس يتيكالا او افيكاس على ار بلس ار. صافي. لحقاش هذه هي لامبيدونس على ريزونانس. دونك التروازيام كاركتير في لا ريزونانس. الحاجه الاخيره وهي ديفازاج. ديفازاج. دونك لا ديفازاج في لا ريزونانس في يتيكالا كوا؟ يتيكالا زيرو. صافي. ديجا قلناها، يعني اوترومون دي لي كورب كيكونوا واحد فوق واحد او بيان كولي، هادي هي صديق اون الي اون فاس. صافي. هذا كل ما يتعلق بهاد لي غروندور كاركتيريزون لا ريزونانس. نمشيو للتخوازيامون ماتنون. شنو هي التخوازيامون قلنا فيها؟ لارجور دو لا bande passante. La largeur de la bande passante à moins 3 décibels. صافي. شنو كنقصدو بهاد لا largeur de la bande passante à moins 3 décibels؟ دونك من نقولوا لا largeur يعني واحد الانترفال. صافي. دونك يعني كنسميو لا bande passante à moins 3 décibels تاع هاد السيركوي ار ار سي. سي l'intervalle des fréquences، هو واحد l'intervalle نتاع دو fréquences. on l'appelle par exemple N1 N2 du générateur pour laquelle I كتكون supérieure ou égale à I0. يعني I0 c'est I0 نتاع le résonance et résonance على راسين. يعني بتعبير آخر إلا جينا هنا صافي. دونك هذا هو الكورون تاع الريزونانس. صافي. إلا جينا ودرنا الآن I0 سو راسين دو، دونك هاد لا فالور تكون معروفة. غادي نجي باغ اكزومبل ندير هنايا I0 على راسين دو. صافي. دونك I0 على راسين دو سوبيريور، قلنا سوبيريور او ايغال اي ديال الريزونانس. الا درنا لها لا بروجيكسيون درك هادي هنايا على الكراف، مثلا نختاروا الكراف الاولاني
اللي درنا لا بروجيكسيون شنو عطينا؟ غتعطينا واحد لا فريكونس الاولاني مثلا نسميوه ان، واحد لا فريكونس ان 2. دونك ان 2 هما هاد لي فالور هاد لا بروجيكسيون هادي وهاد لا بروجيكسيون هادي. اذا هادي هي ان 1 وهادي هي ان 2. دونك هاد لا بوند باسونت اللي هي ان 2 موان ان 1 كنسميوها بلا بوند باسونت، يعني دلتا ان اللي كتساوي ان 2 موان ان 1 كتسمى لا بوند باسونت ولا لا لارجور دو لا بوند باسونت. لان الان هنا من كنجيو لاي زيرو بوحدها ميمكنليش ندير هاد دو فالور، عندي واحد لا فالور هنا داكشي سمينا هذا ايغي، هذا هو اللي كيهمنا هذا. بصح الا درنا هاد لي فالور كلهم الان اي سوبيريور اي زيرو سور راسين دو يعني تسمى سوا هنا ولا هنا ولا هنا ولا هنا، كلهم غادي يعطينا جوج ديال لي فريكونس، يعني فوقها هاد الانترفال هذا من هنا حتى لهنا، من هنا حتى لهنا فين ما كنا فوق اي زيرو سور دو غادي نسموها لا بوند باسونت. شنو كنديرو بهاد لا بوند باسونت؟ كتساعدنا باش نحسبو سو كون ابل دونك قلنا كاتريامون le facteur de qualité. Quatrièmement, le facteur de qualité. Ça fait le facteur de qualité. Donc, الرمز ديال هذا الفاكتور دو كاليتي هو Q. شنو هي Q؟ هي N0 sur delta N. Ça fait donc N0 c'est la fréquence à la résonance sur delta n هو la largeur de la bande passante. Donc n0 يعني هاد لا فالور هادي n0 تقسمها على دلتا n كتعطينا لو فاكتور دو كاليتي وكتلاحظوا سون ديمونسيون. واحد لا رومارك هنايا كذلك مهمه، هاد لو فاكتور دو كاليتي بلس هاد الكيو الي غروند بلس la résonance plus la résonance est aiguë. صافي دونك شحال ما هاد كيو كان بلو غروند كيكون عندنا لا ريزونانس الى ايغو، وحنا كنقلبوا على ان لا ريزونانس يكون ايغو. واحد الحاجه اخرى كذلك، هاد كيو كيكون غروند، يعني الا كان غروند هاد لا فالور نتاع الكيو كتكون غروند كتكون عندنا موان دو بيرت نتاع لينيرجي، موان دو بيرت نتاع لينيرجي لحقاش عندنا لا ريزيستانس ار، دونك دايما عندنا هاد لا بيرت دينيرجي. دونك شحال ما كان كيو كبير شحال ما لا بيرت دينيرجي في لا ريزيستانس ار توتال نتاع السيركوي كتكون قليله. داكوغ. في لا رومارك كذلك يمكن لنا نهضروا على واحد الفينومين كي تري امبورطون كاينه كذلك في الاطر المرجعيه، هذيك الفينومين هي ديال السورتونسيون. phénomène de surtension. phénomène ديال surtension. اذا هاد السورتونسيون باينه من التسميه ديالها كنلاحظوا بان من يكون عندنا لا فريكونس ايغو في ديكا، هادو ديكا ملي كيكون عندنا لا فريكونس باردون لا ريزونانس الي ايغو كنلاحظوا في هاد الحاله بان يو سي لا طونسيون او بورن، طونسيون يعني افيكاس او بورن تاع الكوندونزاتور، ولا يو نتاع او بورن نتاع لا بوبين شنو كيكونوا كبار على لا طونسيون تاع الجينيراتور. وهذه بطبيعه الحال سي سيغ طونسيون لحقاش الجينيراتور هو اللي عطانا الكورون السيركوي، يعني تما هو اللي عطاها لا فريكونس. ولكن في ديكا كنلقاو بان يو سي او بون تاع السي ولا او بون تاع لا بوبين كيكون كبير على لا طونسيون يو. اذن هذا الفينومين كتسمى فينومين دو سيغ طونسيون. اخر حاجه في الدرس اللي هي كاتريامون سي لا بويسونس. La puissance en régime, la puissance en régime toujours alternatif sinusoïdal. Et la puissance en régime alternatif et sinusoïdal. Donc هنايا عندنا دي كالكول، يعني كاين دي كالكول اللي خصنا نعرفوهم وكاين دي كالكول اللي يعني خصنا نكونوا عاقلين على العلاقات فقط. اذن لا ديرنيير شوز في هذا لو كور سي لا بويسونس. دونك في لا بويسونس كاين زوج ديال الحوايج. نبداو اولا بلا بويسونس انستانتاني. دونك برومييرمون لا puissance
instantanée لحظية. La puissance instantanée. Et la puissance instantanée. Donc, bien sûr, P de T, هذه كنعرفوها من الكوليج كاع. U de T, يعني la tension في ال I. Donc, حنا غادي نفترضوا نعطيو واحد l'expression U de T. غادي نقولوا بلا U de T égale l'expression. Donc, كتساوي UM, يعني تسمى نمشيو لي فالور efficace من الأفضل, يعني U racine 2 cos oméga fois T plus phi. وغادي نقولوا I de T égale حتى هي I efficace racine 2 fois cos oméga fois T. يعني باش نسهلوا على راسنا الحساب غادي نعتبروا بأن U il est en avance de phase par rapport à I بهاد لا فالور ديال في. مزيان. إذا الآن إلا مشينا نحسبوا بي دو تي يعني عوضنا دوك غادي نديرو يعني هذا في هذا صافي الكوس في الكوس وغادي نستعملو أن كوس أ فوا بي غادي نكتبها هنا باش من نجي نكتب لا ريلاسيون ديريكت تعرفوها من جات غادي نقولو كوس أ فوا كوس بي شنو كيساوي في الرياضيات هادي كيساوي 1/2 اونتر بارونتيز كوس أ زائد بي بلس كوس أ ناقص بي. دونك إلا استعملنا هاد لا ريلاسيون بالنسبة لهاد الكوس في هاد الكوس غادي نلقاو واحد ليكسبرسيون لي مهم بزاف. إذن عندنا عندنا راسين دو فوا راسين دو هي دو مع الأندومي اللي كاينة في العلاقة. دونك شنو غادي تولي عندنا غادي تمشي إذن غادي تولي لنا أو فوا إي اونتر بارونتيز. إذن داك الناقص غادي يعطينا غير كوس في صافي وداك الزائد غادي يعطينا كوس دو اوميغا فوا تي بلس في كوس دو اوميغا فوا تي بلس في صافي. هاد لا ريلاسيون ما كنستعملوهاش باش نحسبوا بها لا بويسونس انستانتاني. علاش؟ لحقاش دوزيامون اللي كتهمنا سي لا بويسونس موين. لا بويسونس موين شنو هي لا بويسونس موين؟ دونك بي دو تي هي لا موين نتاع بي دو تي على واحد لا بيريود يعني هي ان سور تي لا سوم سي لانتيغرال من 0 حتى تي نتاع بي دو تي بيان سور دي دو تي يعني بي دو تي غتكون تساوي. اذا الا استعملنا هاد لا ريلاسيون هادي صافي اذا عندنا او فوا اي سور تي او فوا اي اللي كاينه هنا سور تي لحقاش في الاطر المرجعيه دايرين بان خصنا نكونوا عارفين نتوصلوا لهاد لا ريلاسيون نتاع لا بويسونس موين. دونك او فوا اي سور تي لانتيغرال نتاع الاولى اللي هي كوس في دي دو تي من 0 حتى تي بلس دوزيام انتيغرال كذلك من 0 حتى تي كوس 4 بي ou bien 2 بي. دونك عندنا ابلي دونك عندنا ا موان بي تعطينا هذه مع هذه تمشي في هذه دونك ا بلس بي يعني هي هذيك دونك 2 اوميغا فوا تي دونك هي هذه 2 اوميغا فوا تي بلس في دي دو تي. دونك بي دو تي est égal. دونك نبداو بالاولانيه. دونك على دي دو تي اذا هي او فوا اي سور تي هذه بالنسبه لكلشي صافي. اذا او فوا اي بالنسبه لكلشي. اذا الاولى كوس في راه كونستانت دونك سور دي دو تي غادي نضربو في تي اونتر بارونتيز من 0 حتى ل تي بلس. دونك هنا بطبيعه الحال لا بريميتيف نتاع كوس دو اوميغا فوا تي اذا هي 1 على 2 اوميغا 1 على 2 فوا اوميغا سينوس نتاع 2 اوميغا فوا تي بلس في دونك هادشي اونتر 0 و تي صافي نبلع القوس تاع هذا. اذا بي دو تي كتساوي اذا بالنسبه للتي
إذا غتكون U فوا I سور تي، بالنسبة لهادي سي تي كوس في، لحقاش كوس من بعد ملي غادي نعوضو بزيرو، زيرو فوا تي تيكالا زيرو فوا كوس في تعطينا زيرو، إذا تولي لنا U فوا I كوس في، لأن تي افيك تي غيتمشي، بلوس هنا غتلاحظو بأن هذا يعطينا زيرو. علاش؟ لحقاش إلا عوضنا الآن بالتي غتولي لنا دو بي أوميغا فوا تي، صافي أوميغا كتساوي دو بي سور تي بلوس في، تولي لنا 4 بي فوا تي بلوس في، هي 4 بي، يعني نقدروا نقولوا هي باردون هي سينوس في، موان إلا عوضنا بالزيرو تولي لنا سينوس في، يعني بحال عندنا سينوس في موان سينوس في هي زيرو. إذا ليكسبرسيون تاع لا بويسونس مويان هي U فوا I كوس في. هاد كوس في عنده واحد السمية كنسميوه لو فاكتور دو بويسونس، يعني كيتسمى لو فاكتور دو بويسونس، صافي كوس في كتسمى لو فاكتور دو بويسونس. إذا آخر حاجة واحد لا غومارك هنا في الدرس التالية ديجا كنعرفوها، ولكن ضروري ما دار في الدرس هذا، هي لا بويسونس موين ديسيبي باغ إفي جول. شنو هي؟ كنقولو بي كتساوي ار او كاري، ديجا كنعرفو هادي حتى من بروميير باك، ار توتال ار اي او كاري، ça c'est la puissance dissipée par effet joule dans le circuit، puissance moyenne dissipée par effet joule dans le circuit. إذا هكذا نكونو كملنا هاد الدرس هذا، أتمنى لكم كامل التوفيق والنجاح، وإذا كان شي سؤال بطبيعة الحال دائما نتركوه في الكومنتير، ودائما حاولوا تشجعونا بالاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب، وأسأل الله لكم التوفيق والنجاح.